الكيكة صارت عندنا جاهزة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. oops. هون 4 بيض، فاصلة البياض عن الصفار. عندي كوب سكر، نص كوب حليب، نص كوب هذا شو نص كوب بردقان، عصير بردقان، ونص كوب زبدة مذوبتها أو فيكم تستخدموا زيت، ونص كوب نشا، كوب سكر قلته ما بعرف، كوبين طحين، معلقة كبيرة baking powder، معلقة صغيرة baking soda، ومعلقة كبيرة فانيلا بودرة. عندي برش من الليمون والبردقان، ودهنت القالب مثل ما شايفين زبدة أو فيكم تبخوا البخاخ. ورح احط فانيلا سائل على البيض. اول شي بخفق بياض البيض مع نص كوب من السكر. خفقت البياض مع السكر والفانيلا، وباقي المقادير كلياتهم خفقتهم لحال، ورح صبهم بالقالب. وهيك كيكتنا صارت جاهزة. عم فكر حط عليها صوص الشوكولا ولا اقطعها واتركها هيك. شو رأيكم انتو؟